ابوك هسه، افتهمتي لو لا؟ لا تحاسبيني، اقعدي. طايحة الحظ، والله ذا تفكين بعد حقك. يعني شنو؟ رانيا غلطانة بشي؟ فلشت بيتنا بسوالفك التعبانه. كافي كافي، توب، انت كبير، توب. شلون ولد؟ لك تبسس؟ اوه، طايحة الحظ. ضمانه ضمانه، قوم ضمانه. او مدامير، ابقوا اخليك راسك كسر، طايح الحظ. ضمانه، قوم ضمانه. طايحين الحظ، شلون عصبون ولعبوا نفسي من اللعب كله. رانيا، ما نسكت له، اذا نسكت له يبيعنا بيتنا. طب انا يعني شو اسوي مثلا؟ شو بيدنا احنا؟ ما شفت قبل شوي شلون دفرك؟ رانيا، زين عندي حل، شو تقولين اذا نروح لخواننا؟ خوانا، تسكت تسكت تسكت. تفضل حبيبي، تفضل، الف هلا بيك. جبتهن؟ ايه جبت. تفضل تفضل. حمود اخويا، انت معك جبتهن شدتين كاملات؟ ايه اخوي، اذا جبتهن الفلوس كاملة. عاشت ايدك وما قصرت حبيبي. بدل لي الفلوس، باكر اذا تخسر شنو يضمني ترجع لي اياها؟ اخويا، انت شنو ما تثق بيه؟ لا اخوي، انا ما اثق بكل واحد كاتبنا هسه على بيتك. احنا ترى صارنا سنين نتعاون انا لا وياك. حبيبي، هسه تكاتبنا على بيتك. لكم شطة برا المن تباوع حيوان، ما يكون خاطره كله. طيب، اكتبك على بيتي. ايه كاتب. شو وقت نلعب؟ لا تستعجل، اغلبك اغلبك. تمام، سهله. تفضل، ما حد موجود، اطلع. رانيا رانيا. ها؟ تدرين هسه سمعت ابوي ايش قال هو صاحبه؟ شو يقول؟ تراهنوا على البيت وراح يلعبون قمار. اه. يعني اذا ابوي خسر ينباع البيت. يا الله. انا باكر اخابر عمو لازم. ايه خابره، وين نقعد؟ وين نقعد بعد؟ انا ايش سويت بروحي؟ خسرت فلوسي وخسرت بيتي وخسرت الدنيا كلها، ما اخذت من نصيحة، انا ما اخذت. حلك تستاهل، شو الطفل يقشرون عليك؟ ليش انت فوقاها فوق الذم اللي انا لافين؟ اروح لعفشك هسه. وين اروح؟ وين اطوشي؟ راح يضيعنا بالشارع، راح يقعدنا على الحديد. شجر شمال السودن صغيرون. وين اروح؟ عمو تعالي حقنا، لا فلوس طلعت عندنا ولا بيت طلع عندنا. ايش قلت لك انا ولد؟ بس يلا بس. مالك انت؟ فلوسك وين وديتن؟ خسرتها. بيتك شجر شبيه؟ بيتك وين راح؟ خسرت، راح انت بالاقمار. بالاقمار؟ وداكي والله ما تستحي، لك ما عيب عليك؟ ايش وقت تصير رجال؟ شوف جهالك مو طولك. صار اللي صار بعد وخسرت. كار اللي كار، ايش وقت تربيهم؟ لك باوع باوع، كانهم طيور ذهب، ليش هيجي؟ وين يقعدون؟ مرتك خسرتها وقلت صار اللي صار، فلوسك خسرتها وصار اللي صار، شغلك، بيتك، كاش وقت تصير رجال؟ كاظم، بعد لا تلومني، هو صار اللي صار وانا وخسرت بعد. عيب عليك، انتبه لروحك، طريق الحرام ما يدوم، طريق الحرام يطيح حظك والله وما يخلي براسك حظ. وش بقى بي الحرام؟ وش بقى وهاي بي؟ الجهال دمرني. حتى الجهال هسه راح تخسرهم، راح اخذهم وياي والله، واذا تحكي اطيح حظك، امشي وياي، مالك شي بعد انت، وهاي روح سيب بالشوارع بعد، روح. طيب وخر وخر عمو، يلا اطلع اطلع، امشي امشي، ضل ضل سيب بالشوارع ضل. هلا، نحبكم هواي، نموت عليكم حبايبي الغاليين. سووا لايك واشترك بالقناة وفعل زر الجرس. هسه هسه سووا لنا لايك، ونتمنى وصلت الرسالة مالتنا، ونتمنى انه تتعظون من هذا الفيلم، ونتمنى تبتعدون عن طريق الحرام.